نهضر، نعم. قيام. Oui، قيام قيام. هيا قعدوا. اقعد، هيا سيدي. اسمع العشاء هذا شفع عليه مليح، marqué. راه غادي، راه غادي، قال نشفع عليه، كثر خير المعلم ها. كلو كلو. ناكلو ناكلو، والله جاي وحشمان، ايه اني مداير الريجيم. الله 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 الله. كولي كولي يا المديرة، على بالك ملي رايحة وانت تزياني. يا اللامة ما تاكلش، راهي دايرة ريجيم ها. Ah oui. واه. اها العقل. حبس، mais ça va pas non؟ mais ديك la part de ma fille non؟ اها، وعلاه هو ماشي وليدك؟ حقه ولد مدام الطاوس، هي مش عقلية. اذا سمحتي لي يا مدام الطاوس، انا اللي نروح نفتح الباب. واه. هاي يلا يلا. malgré هذيك la tâche تاعي، بصح غير روح. ايه، انت قلبك تحل وتسكر. واه. جاي. اتفضل ابو حفص، تفضل، مرحبا بك في دار البيلك. يا اللامة هذاك ما راش عندي في la feuille de route ها. Non، laisse-le، الخير او كاين. يا laisse-le laisse-le. او c'est pas la peine، راني comblé. استاذي، مبروك علينا، رانا ربحنا القضية تاع مدام الطاوس، وراه جات شخصيا وباش تتشكرك. تفضلي. تفضلي. ميسيزا. تفضلي، الدار دارك، تفضلي. الخير. مرحبا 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 بك، مرحبا بك. طاوس بلا الهيشر، هادي شكون؟ ابن عمي فهمونا. حقه يهدر. اذا سمحت لي استاذ، حبيت نشكرك بزاف بزاف على المجهودات ديالك et surtout على تعبك، وحبيت نقول لك باللي المستحقات والاتعاب ديالك يلحقوك وبزياده. يعطيك الصحة. مالا هادي ورثت كيما انا يا وليدي، حقه. الاستاذ حقه المحامي ولد عميد المحامين. واه. انت مو هيشر كيما انت، ها درك ولا ولدك ها. واه. شوفي يا مدام الطاوس، القضية تاعك مازال même pas ما طلعتش المحكمة. استاذ برك، انا من هاد caméra cachée راني خاسر 17 مليون investissement، ماشي غير دراهمي انا والميلوده، والله الا كلاتني، انا بلاصتي ماشي هنا. اي بلاصة قهنا، ذلقة تكذب وقد تخرط وسرق ال dossier تاع المدام الطاوس وراح للطاوس قال لها انت اللي ربحتي الورث. Bon، بصحتكم العشاء استاذ. تفضلي. ميرسي، يعطيك الصحة أستاذ، وأنت برافو عليك، bravo bravo يا مسيو بو حفص، والشيك ديالكم راح يلحق لكم ها. تشاو. يا اللامة اقعدي كولي غير كويس. لا لا، يعطيك الصحة، يبقى على خير. صحة غيرك بان. C'est pas la peine، او ضربنا فيها شخشوخة. ايوا عليها ما صدمتش direct للطابله ابو حفص. مدام. نعم. الدار دارك. ميرسي. مروحي وقت ما حبيتي. عايشك. تفضلوا. Au revoir. مع السلامة. ايوا. ماما ماما. ما تقلقيش، يجي نهار وتورث. واه. خلونا ناكلو. عندنا والي كاع ماشي عقلية، حط الدجاج.